صباح الطيور المهاجرة وصباح الطيور الحلوة وصباح الطيور الجميلة. طبعا هي اجوا طيور المهاجرة يا اخوان، هي الكركس وهي الماي. تمام. طبعا هذا كله صيد لصياد واحد، يعني ممكن ان نعيش في حالة انقراض جيدة، بس ربنا يرزق الصيادين ويصيروا يلاقوا شغل عشان يبطلوا يصيدوا هيك شغلات، لأنه المفروض من الجهات المختصة يعمل محمية طبيعية للطيور المهاجرة زي هيك. ما انتم شايفينها في بلابل وجردة وكل شيء، معنا كراكز وسفرية يعني جميع الأنواع. شايفين كيف؟